كيفاش ديتو، والله ما على بالي كاع كيفاه. كي دخلت لداخل شغل زادو حطوه لي لداخل، قالوا لي هاك. انا غير دخلت لداخل صح ضربت زوج، دخل هنا كنت هنا كنت دخل بيتي. بعد هضرت معاه قلت له عدلت لنا هكذا، قال لي والله ما على بالي، قال لي والله غير خاطيني يا خويا، والله غير خاطيني. اللي عطاني الموس ولدي طاهر، او داير tatouage كاع يديك في لحمو كاع يديك، وكان لابس كاسكيطه bleue دايرة à côté yeux bleus، وفي عمرو à peu près واحد 19 سنة. خففت على اساس خفت الغاشي يعقلوني، يما خافت مسكينه، قلت لي يا وليدي انا خفت عليك، شمي يديروا لك؟ سمحوا لي سمحوا لي غلطت، سمحوا لي غلطت وندمت وبكيت وندمت وندمت. الله يرحمه، والله ماشي قاضي باش نقتلو انا، ولا لو كان قاضي باش نقتلو انا في المواسيق مازال ما قتلتوش انا.